مساء الخير عليكم جميعا، يا رب تكونوا بخير وفي اسعد حال. الفيديو ده انا عايزه اعبر فيه عن انزعاجي وامتعاضي من نمط العلاقات الاجتماعيه على مدار العشر سنين الماضيه، بدءا من 2015 لحد النهارده. العلاقات الاجتماعيه بالنسبه لي انا كسوزان بقت صداع، شكل من اشكال الوصم الاجتماعي. بتدخل العلاقه بتتوصم، يعني بتاخد بادج كده اللي هو ايه، انت توكسيك، انت حساس، انت عصبي. اللي هو انت داخل يعني ايه، الناس بتدور على الغلطه اللي فيك. لما اشتغلت في الحكومه في 2003 الناس اللي كانوا معايا في الاداره كانوا معظمهم ستات كبار في عمر ماما، يعني امهاتي وابهاتي يعتبر. فكانوا كلهم بيعاملوني بحميميه بلطف، بيعتبروني بنتهم، والحمد لله كان ربنا يعني حاطط في وشي القبول، فكانت الناس فعلا بتحبني. لسه فاكره لحد النهارده كلمه من مهندسه منال وكيله الاداره بتاعتنا، الله يديها الصحه يعني. فكانت بتقول لي كانت بتشوفني متضايقه ومخنوقه وكده، وكانت بتقول لي بصي لما تلاقي ان الظروف الصعبه زادت وتلاقي ان ربنا يعني اختبرك كتير في الحياه، اعرفي كويس قوي ان ربنا بيعدك لشيء. لسه الكلمه لحد دلوقتي بترن في ودني. لسه برضو كلمه قالتها برضو كبير المهندسين الزراعيين المهندسه وفاء، ربنا يديها الصحه برضو، يطلب الزياده يقع دايما في النقصان. سالت نفسي انا ليه كنت مبسوطه زمان في علاقاتي لما كنت شغاله في الحكومه من 2003 ل 2015، وليه بعد 2015 انا ما بقتش سعيده، ما بقتش مبسوطه. العلاقات بقت بالنسبه لي مصدر للضغط، مصدر للقلق، مصدر للتوتر. بقيت حاسه ان انا في سبق، بقيت حاسه ان انا طول الوقت اللي قدامي بيخرج مني اسوأ ما فيا. بقيت مياله ان انا اقطع علاقاتي، ما بقتش عايزه اكمل، ما بقتش حاسه ان انا باقي على حد. طب ايه السبب؟ وصلت ان في 7 صفات رئيسيه بقوا موجودين في الناس في خلال ال10 سنين اللي فاتت، انا بعتبر انها صفات مزعجه جدا جدا، ولكنها للاسف حقيقيه. اول صفه، ودانيين وبيتكلموا عليك في ظهرك. دي من الصفات اللطيفه اللي انا قابلتها في الناس، يعني في اكتر من مجتمع روحته يعني في خلال ال10 سنين اللي فاتت. يعني انا لاحظت ده ازاي؟ في ناس في الشغل القديم كانوا جايين المكان جديد، انا معرفهمش اصلا ولا يعرفوني. فوجئت ان هم كانوا بيتحاشوا يتعاملوا معايا يعني من غير سبب، اللي هو احنا ما فيش سابق معرفه بينا، ما فيش مواقف حصلت مثلا سلبيه انا ضايقتهم في حاجه. طب هم ليه واخدين موقف؟ ليه واخدين جنب؟ يعني في ايه؟ يعني في جي مش فاهمه. لغايه ما ادركت بقى وعرفت. يعني كان في واحده زميلتي بتقول لي انا في يوم كنت متضايقه برضو كالعاده، انا طول ما انا قاعده في الحكومه كنت في ازمات نفسيه، يعني كنت برضو قاعده متضايقه وواخده جنب، ولقيتها بتقول لي على فكره يا سوزان انا كنت عايزه اجي اكلمك واقول لك انت زعلانه ليه، بس فلانه دي كانت من الناس القدام في المكان، يعني فلانه قالت لي لما تلاقي سوزان متضايقه ما تروحيش تكلميها ليه، علشان هي ممكن ترد عليكي رد يقفلك. فقالت لي، فانا بصراحه ما حاولتش حتى ان هي يعني تجرب بنفسها، لا خلاص هي خدت الكلام، يعني بياخدوا الكلام، يعني ودانيين بيسمعوا وبياخدوا الكلام مسلم بيه وبيصدقوه، بيتعاملوا على اساس ان هو حقيقي. يعني الناس كده تكت اور ليفت. 2، لا يسعوا للاصلاح ويقفوا على الحياد. يعني من الاخر كده خراب يا دنيا عمار يا دماغي، 2 متخانقين مع بعض ولا ليهم اي دعوه باي حاجه، يعني يموتوا بعض مفيش اي مشكله. زمان لما كنت في الحكومه، لما كانت تحصل مشكله بين 2 زمايل في المكان كانوا يحاولوا على قد ما يقدروا ان هم يصلحوا المشكله. الناس دي لما طلعت معاش هذه الظاهره اختفت من الوجود. الناس كده تكت اور ليفت. 3، الأسوأ بقى من ان الناس مش بيسعوا اصلا ليه ان هم يصلحوا المشكله بين 2 متخانقين، مش بينحازوا للشخص علشان والله الحق والعدل والخير والجمال، ابسولوتلي لا، هم بينحازوا وفقا لمصالحهم الشخصيه. انا مصلحتي مع مين صاحبي في المكان،
بينحازوا ليه من باب الجدعنه، ده جدع معايا اكتر، دمه خفيف على قلبي اكتر، ده بيفيدني اكتر، فهنحاز لك انت ليه؟ هنحاز له هو بقى، غلطان مش غلطان مفيش مشكله. الناس كده تكت اور ليفت. 4 يقربوا لك لو نجحت ويبعدوا عنك ويتنكروا منك لو فشلت. دي حقيقه. معظم الناس دلوقتي في الوقت اللي احنا فيه ده بيقربوا لك بس لما تكون منور، لما تكون ناجح، لما تكون متحقق. انما وانس الحياه حطت عليك، وانس تعبت نفسيا، اتدهورت، حصلت لك مشاكل لاي سبب، ضعفت، ولا ليهم دعوه بيك ولا يعرفوك. نفس الناس اللي هتقرب منك لما تكون منور هي نفس الناس اللي هتتنكر منك وتبعد عنك لما تضلم. الناس كده تكت اور ليفت. 5 بيتعاملوا من غير مشاعر حقيقيه. انا زمان بقى كنت على نياتي قوي طيبه بقى، كنت لما نقعد مثلا نجيب فطار بقى في الشغل القديم بقى، كنا نقعد نفطر بقى ونقعد نضحك ونهزر وبتاع، اضحك من قلبي، اضحك وفعلا ارتبط بالناس. وفاجأ بعد ما المواقف تعدي والايام تعدي وتبقى انت مثلا في لحظه مرض او في لحظه مثلا مفصليه في حياتك بتغير حياتك، تفاجئ ان الناس دي بتختفي. واحنا كنا بنضحك كده يعني من بره. الناس بتتعامل من بره، الناس بتتعامل من بره، الضحك ده من بره، الله اعلم بالنفوس جواها ايه، شيء مرعب. الناس كده تكت اور ليفت. 6 لا يجاهروك بالعداء. في اخر 10 سنين دي صفه بقت ظاهره قوي في الناس، العداء السلبي، لكن يعني عداوه صامته. عارف الانسان اللي هو مش هيظهر لك مشاعره، بس كل تصرفاته بتؤكد ان هو بيكرهك مش طايقك. ليه بقى؟ لانه بيتعامل معاك قدام الناس كويس، لان هو مش عايز حد يمسك غلطه عليه، لكن بينه وبينك تلاقي معامله سيئه جدا جدا. الناس كده تكت اور ليفت. 7 ودي اخر نقطه، يقيموك حسب مكانتك الماديه والاجتماعيه. وده اللي اتكلم عليه آلان دي بوتون مؤلف كتاب قلق السعي الى المكانه، وقال ان العصر الرأسمالي اللي احنا بنعيشه وطغيان المادة على كل شيء وانتشار أخبار رجال الأعمال في الصحف وفي الإعلام طول الوقت وتصديرهم طول الوقت إن هم نموذج النجاح والسعادة، أوجد فئة سماهم المتغطرسين، الناس المتغطرسة. الناس المتغطرسة دي حسب كلام آلان دي بوتون ما هماش رجال أعمال، لكن هم الناس اللي بيبقى نفسهم يتصاحبوا على رجال الأعمال وفي نفس الوقت بيتنكوا على الناس اللي مش رجال أعمال. يعني تلاقي في أشخاص هو ما عندوش مكانة اجتماعية ولا مادية، لكن بيتعامل في نفس الوقت مع الناس اللي ما عندهاش مكانة اجتماعية ومادية كويسة بتعالي بعجرفها. الله، طب ما انت زيهم يا ابني، بتتعجرف عليهم ليه؟ بتتنك عليهم ليه؟ علشان الناس بقت كده. شوفوا مكانتك الاجتماعية، عندك منصب، عندك نفوذ، عندك فلوس، يتعاملوا معاك كويس. ممكن حتى هو بيتكلم في الكتاب بيقولك ان ممكن ناس بمجرد ما تتعرف عليهم لأول وهلة وتقول لهم مثلا على مكانتك الاجتماعية ويتأكدوا ان انت مش من ذوي الحظوة والنفوذ، يعني يقرروا ان هم في نفس اللحظة كده ان هم خلاص بقى كفاية كده، مش محتاجين ان احنا نعمق العلاقة. ده شيء مؤذي جدا، بس ده من الحاجات السمات اللي بقت موجودة في العصر بتاعنا. بصوا يعني اتمنى اني ما اكونش اديتكم طاقة سلبية. دي مش دعوة والله لكراهية الناس، ولكن دعوة لاننا نفهمهم صح من غير ما يبقى عندنا توقعات عالية، علشان نحمي نفسنا. يعني حرام علينا نفسنا، يعني حرام ندخل في العلاقات مع الناس بكل العشم ده، بكل الطاقة دي، بكل المشاعر دي، والناس تبقى بالمنظر ده. حرام. مبقولش انهم وحشين، خلاص تمام، هما كده خلاص تمام، يعني اوكي نتعامل بقى. فدي دعوة علشان احنا فعلا نتعامل مع الناس بواقعية، نتعامل مع الناس بعقل مش بقلب. وبرغم كده يعني برغم الحاجات السلبية اللي انا اتكلمت عليها في الفيديو، حقيقي والله انا حتى في خلال ال10 سنين اللي فاتت سواء كان في الحكومة
او في دبلومتين اللي هي في كليه الاعلام جامعه القاهره، سواء كانت دبلومه الاتصال السياسي او دبلومه الاعلام الرقمي، انا قابلت ناس كويسين جدا والله، قابلت ناس محترمين وكويسين. حتى النهارده يعني وانا بعمل الفيديو كان في بنوته جميله اسمها آية علي، هي كوردينيتور في الكووركينج سبيس اللي انا صورت فيه، اللي هو اسمه لا فاميليا في شارع هارون الرشيد في مصر الجديده. وجات لي وظبطت معايا المكان وحطت لي الرينج لايت وحطت لي الموبايل في الستاند عادي وجابت لي كيك وجابت لي شجره الكريسماس اهي. يعني كانت لذيذه وكانت فريندلي، ما تعرفنيش ولا اعرفها، بس حبت قالت لي انا عايزه الفيديو يطلع حلو. في ناس لسه حلوه، في ناس لسه جميله، في ناس طيبه. اتمنى ان احنا نقابل ناس كويسه وناس طيبه، واتمنى ان احنا نبتدي نفهم ويبقى عندنا وعي بالشخصيات اللي فيهم الريد فلاجز، اللي هم ال7 صفات اللي انا قلت عليهم. اتمنى ان احنا ناخد بالنا بسرعه من غير ما نحرق بنزين كتير، علشان احنا نفسنا اللي بنتعب وبننضر لما بنستثمر في علاقات غلط. المره الجايه ان شاء الله هكلمكم على فيديو مهم جدا جدا. احنا عرفنا دلوقتي الناس عامله ازاي، الناس كده take it or leave it، دي الصفات ال7 دي موجوده في الناس. احنا بقى هنتعامل ازاي؟ ده اللي هنعرفه الفيديو الجاي باذن الله. انتظروا فيديو مهم جدا جدا الخميس الجاي ان شاء الله.